دقيقة آخر مشاهدينا الكرام. تنطلق أيضا أسماء أخرى جميلة من المهجنات الأصايل في سن الحولي في هذه اللحظات، ولكن بصوت الزميل سفاح الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستمعينا في كل مكان، نرحب بكم مرة أخرى. نتجدد وإياكم بانطلاقات أشواط الكبار وآخر أيام التنافس قبل الختام الذي سجل باسم سباق التميز لهذا النوع وهذا السن، سن الذلل والزمول، على أرضية ميدان المرموم. قبل لحظات أعلنت انطلاقة ثاني أشواط الكبار، وهذا الشوط هو أيضا شوط خاص بالذلل ولكنه للأصايل المهجنات. 8 كيلومترات مسافة هذا الشوط. سنتعرف من خلال هذه الأسماء السبعة فقط المنطلقة في شوط مشاهدينا الكرام على كل ما يجري وكل ما يحدث من هذا الموقع وحتى خط النهاية. المركز الأول إذن أول كيلومتر من بداية الانطلاقة، والمركز الأول مشاهدينا الكرام تحت الشواهين لنواب بن نوح آل بلوشي مشاهدينا الكرام. بينما في المركز الثاني سعادة لسعادة الفريق مصبح بن راشد الفتان راعي فتنة اللي أفتنت جماهيرها مرة أخرى وفازت بشوطنا الأول، وهذه عادة فتنة وهي اسم كبير مرشح للسيف في ختام المرموم. المركز الثالث اللي غيرت وانتقلت الى مقدمه الشوط مباشره اللي هي نجوم لخادم بن محمد الرميثي، وفي المركز الثالث من هناك سلهوده لعتيج بن مسري بن سالم بالعرطي ملكيتها وتضميرها. وفي المركز الرابع اذا اللي هي شواهين لنواب بن نوح آل بلوشي. ننتقل مباشره الى المركز الخامس، نرى الثميد للسيد منصور بن مانع بن فلاق الاجتبي في المركز الخامس. وفي المركز السادس هذه براقه لعبد الله بن سعيد بن مصلح الاحبابي. وفي المركز السابع اللي هي مخيفه لسهيل بن محمد بن حطم العامري. وفي ثامن المراكز سبعه بهالسبعه نكتفي مشاهدينا الكرام ونتابع هذه الأسماء. 7 من الذلل الأصايل المهجنات. هذا الشوط كان في الأساس يحمل 12 اسما، ولكن نظرا لظروف غير معلومة انطلق 7 أسماء و7 شعارات. قطعنا 2 كيلومتر من مشاهدينا الكرام. يمكن يكون البرد اليوم أثر، البرد اليوم بيأثر. درجة الحرارة هنا في المرموم وصلت لل8، ولكن الشوط دافي، الشوط دافي بين عليه، بين من يوم انطلقت فتنة وسخنت المنافسة في بدايتها مشاهدينا الكرام. دفت الشوط، وهنا شوطنا الخاص بالمهجنات أيضا ساخن للغاية مع مقدمة جميلة تقودها شواهين. يا سلام، شواهين للسيد نواب بن نوح آل بلوشي، أحد الأسماء الحاضرة دائما في عالم المنافسة برياضة الهجن وهوايتها. الشكر يا أبو نوح، الشكر يا ابو نوح على التواجد الدائم. المركز الثاني اللي غيرت وانتقلت مشاهدينا الكرام الى مقدمة الشوط، وهي نجوم للسيد خادم بن محمد الرميثي. وفي التغيير اللي حصل منها قبل لحظات الى المركز الاول سعادة السعيدة بفوز فتنة في شوط المحليات، والآملة بأن تعلن فوزها بهذا الشوط الخاص بالمهجنات. سعادة حاضرة تحمل شعار برايد سعادة الفريق مصبح بن راشد الفتان، الذي أعلن جهوز هذا الشعار وجاهزية هذا الشعار ووصولها إلى ذروتها في هذا الوقت وهذه الأيام استعدادا للختام. المركز الرابع إذن
الثميد للسيد منصور بن مانع بن فلاق الاشتبي. مشاهدينا الكرام من الجانب الاخر سلهوده تاتي خامسا للسيد عتيج بن مسري بن سالم بالعرطي، احد ايضا الاسماء الحاضره دائما في هذا الميدان وغيره من الشباب النشيطين مع سباق الهجن. المركز السادس وصلت براقه للسيد عبد الله بن سعيد بن مصلح الاحبابي، بينما نرى في المركز السابع مشاهدينا الكرام مخيفه لسهيل بن محمد بالحطم العامري. 7 مراكز على 7 اسماء وشعارات حاضره في هذا الشوط. يا سلام يا سلام. اذا هذا الشوط اللي قليل متواضع بالعدد، ولكن يبدو من خلال اندفاعه ان هناك رموز، ان هناك اسماء مهمه مهما قلت الاعداد، فالاسماء حاضره مشاهدينا الكرام. عودة مشاهدينا الكرام قبيل لوحة ال4 كيلومترات الأخيرة في هذا الشوط، وهي منتصف هذا الشوط مشاهدينا الكرام 8 كيلومترات. نحن نقبل على هذه اللافتة لتكون المنافسة في الجزء الثاني من مسلسل الرقص مع الكبار في هذه 8 كيلومترات. 12 نجوم الخليج. يا سلام، نجمه من النجوم، هذه نجمه من النجوم تحمل اسم نجمه، ولكنه يعتبر وعبارة عن نجوم في معناه. ونجوم للسيد خادم بن محمد الرميثي مشاهدينا الكرام، القادمة ببطاقة تأهيلها من ميدان التل لتكون حاضرة في هذا اليوم وهذا التميز السباق الأخير. الشكر لك يا أبو علي، الشكر لك يا ابو علي على التواصل مع هذا الشعار وما يحمله من الذلل. بينما المتابعة في النظرة الثالثة لأسمائنا، سلهوده غيرت مركزها وانتقلت إلى المركز الثاني مباشرة للسيد عتيج بن مسري بن سالم بالعرطي مشاهدينا الكرام، هنا حاضرة لتكون حاملة مشاعر جماهير هذا الشعار اخواننا في هذا الموقع في ميدان المرموم. يا سلام، والسلالة ما يحتاج سلهود صوغانية، يعني اشكرك يا علي الجمري، السلالة ما يحتاج فيها ابدا، ما فيها شك من سلهود مستمدة الى صوغان. المركز الثالث سعادة القادمة في هذه اللحظات الى ثالث المراكز لسعادة فريقنا مصبح بن راشد الفتان مشاهدينا الكرام، الاسم الكبير في عالم الاصائل، في عالم السباقات وعالم الهجن، الشعار الفاتن على المراكز الاولى من خلال رقص فتنة. يا سلام، فتنة كانت حاضرة وتابعته وشاهدته مشاهدينا الكرام، وتذكروا بان فتنة من الاسماء المرشحة للسيف فايضا لحول ابناء القبائل السيوف حاضرة في الختام، وهي قد اعتادت مشاهدينا الكرام على ان تتذوق طعم السيف، الطعم الذهبي الجميل الذي يكون سعيدا من ينتزعه في شوط وفي ختام المرموم. المركز الثاني اذا تبدلت الامور لتكون نجوم في المركز الثاني ومياسه سلهوده في المركز الاول للسيد عتيج بن مسري بن سالم العرطي. هناك سعاده تتحرك، السعاده السعيده بانطلاقها وحملها لهذا الشعار المعروف الذي دائما وابدا مشاهدينا الكرام لا عليه اي غبار، شعار برائد في المشاركات والحضور. سعاده لسعاده الفريق مصبح بن راشد الفتان انتزعت المركز الثاني، بينما المركز الثالث اللي هي شواهين او نجوم للسيد خادم بن محمد الرميثي على الكادر الفوقاني امامكم من الجانب الاخر، بينما المركز الرابع اللي هي شواهين للسيد نواب بن نوح البلوشي الذي حقق ونجح بتأهيل شواهين إلى هذا السباق وختاميات هذا الموسم. وفي هذه اللحظة هي في سباق التميز، متميزة مع المتميزات. يا سلام، المركز الخامس اللي وصلت فيه الثميد للسيد منصور بن مانع بن فلاق الاشتبي مشاهدينا الكرام، التي اعلنت ورفعت راية التهديد، وهذا الشعار يشبه شعار سمو الشيخ زايد بن حمدان، انا الاحظ هالشيء. على كل حال هو في
في شوط ابناء القبائل، وهذاك الشعار في شوطه المعروف. العودة الى المرور من الجانب الاخر، المرور اللي التغيير اللي حصل من بالحطم وذلوله هنا مخيفة خافت الذلل منها، من مخيفة للسيد محمد سهيل بن محمد بن حطم العامري. مشاهدينا الكرام انتقالة ممتازة الى المركز الثاني، بينما المركز الثالث اللي بقت فيه الثميد لمنصور بن مانع بن فلاق الجتبي. سعادة عادت مرة اخرى لمصارعة الذلل على المركز الاول، والمنافسة القوية لسعادة الفريق مصبح بن راشد الفتان. وفي المركز الرابع اذا اللي هي ثميد لمنصور بن مانع بن فلاق الجتبي. والمركز الخامس اللي تحتله براقة للسيد عبد الله بن سعيد بن مصلح الحبابي. يبدو انها تحركت براقة، يبدو انها زادت من السرعة وانطلقت مع سرعة زائدة في كل المراكز في هذه اللحظات. مشاهدينا الكرام 1400 متر على خط النهاية. المركز الخامس يا اخوي علي اللي هي نجوم المركز السادس اللي هي نجوم للسيد خادم بن محمد الرميثي. ولكن نجم المرموم حاضر اليوم، نجم المرموم حاضر، عتيج بن مسري مع سلهوده. يا سلام اللي تسلهدت في المقدمة، اللي خطفت المركز الاول وانتزعت هذا المركز على شاشة التلفزيون. نتابع مشاهدينا الكرام واياكم احتلالها لصدارة هذا الشوط، والكادر الفوقاني كيف يحتضن سلهوده لتكون جاهزة ايضا بدورها لسباقات الختام. يا سلام دير بالك يا عتيج، دير بالك يا عتيج. الخبير موجود، خبرة ابو حمد موجودة. يكفي ابو حمد، والنعم في الخبرة والنعم في كل شيء. المركز الثاني الثميد اعلنت هجومها للسيد منصور بن مانع بن فلاق الجتبي. مشاهدينا الاعزاء في هذه اللحظات، ولكن صمود سلهوده، اندفاع سلهوده يحول بين الثميد والمركز الاول. وفي المركز الثالث خلينا نشوف مرة ثانية السعادة لسعادة الفريق مصبح بن راشد الفتان. وفي المركز الرابع اللي هي مخيبة للسيد سهيل بن محمد بن حطم العامري. روح يا عتيج، روح يا عتيج يا بن مسري، روح يا عتيج يا بن مسري، يا ينك بن فلاق، يا ينك هاجم ما شاء الله. سلهوده اليوم فالها خير فالها ناموس فالها. وقلت له احمد، قلت له فالك الناموس، والحمد لله وفقت في هذه النظرة حتى هذه اللحظة، وفقت وان شاء الله بتم الامور كما هي، لان سلهوده ما تحتاج لترشيح، اسم واضح، اسم مرشح نفسه بنفسه. فلذلك نهني ممثل المرموم هذا الصباح في اول اشواط الذلل الاصايل المهجنات السيد عتيج بن مسري بن سالم بالعرطي. تانينا وايضا اهني الخبير مسري. يا سلام يا ابو حمد. الناموس سلهوده وصلت الى خط النهايه، والسيد سليم بن علي الزرعي له الشكر والتحيه والناموس بعد. يا سلام تصل سلهوده الى خط النهايه معلنه الفوز بالمركز الاول. المركز الثاني الثميد لمنصور بن مانع بن فلاق الجتبي، والمركز الثالث مخيبه لسهيل بن محمد بن حطم العامري. رابعا لسعاده الفريق مصبح بن راشد الفتان. خامسا التوقيت مخرجنا سيعطينا التوقيت. هذه سلهوده. يا سلام 13 دقيقة 10 ثواني 4 أجزاء من الثانية. تهانينا مرة أخرى للسيد عتيج بن مسري بن سالم بالعرطي. مرحبا بخبير الزمول فايز بن غفان الجابري.